بيبدأ فيلمنا واحنا بنشوف فلاش باك لأبو بيتر باركر في اليوم اللي لم فيه أبحاثه كلها وأخد حاجاته كلها من مختبر شركة أوسكار، وبيسجل فيديو ليه وبيحفظه وبيودع في الفيديو ده بيتر وبيمشي. وبعد كده بيروح يركب الطيارة هو ومراته ماري، وبتكون زعلانة جدا لأنهم سابوا ابنهم بيتر لوحده، فبيحاول جوزها يطمنها إنه يكون كويس وإنها ما تقلقش. وكان في نفس الوقت بيبعت ملفات من اللابتوب بتاعه لمكان تاني. وبعد شوية بيدخل عليهم واحد من طاقم الطيارة وبيلاحظ أبو بيتر إن في إيده دم، فبيقلق وبيتوتر جامد، وفعلا بيهجم عليه الشخص ده وكان عاوز يموته، بس بيتخانقوا وبتدور بينهم خناقة كبيرة، وبتنتهي الخناقة دي إن ماري بتموت وبيتر بيضرب طلقة في الإزاز بتاع الطيارة عشان الطيارة كلها تنفجر بيهم ويموتوا كلهم، عشان ما يعرفش الشخص الغريب ده إن يوصل للملفات اللي على اللابتوب. وبعد كده بنرجع للواقع من تاني وبنشوف ابننا بيتر اللي مستقر في حياته كسبايدر مان، وبتكون عنده مهمة ساعتها كده، وخلال المهمة بيقدر ينقذ واحد اسمه ماكس. وبنشوف من كلامه مع بيتر إن ماكس شخصيته ضعيفة قوي وجبان وما عندوش ثقة لا في حد ولا في نفسه. واتضح برضو إن ماكس دوت شغال في شركة أوسكار وبيسيبه وبيمشي، وبيكون ماكس فرحان قوي ومبسوط، وده عشان هو بيعشق حاجة اسمها سبايدر مان. وبعد كده بيروح بيتر عشان يخلص مهمته، فبتجيله مكالمة من جوين لأن النهارده بيكون يوم تخرجهم وهو متأخر جدا، وبتقول له الحفلة شغالة يا باشا وانت لسه ما جيتش. فبتسأله هو انت فين دلوقتي يا بيتر لما بتسمع صوت صفارات الإنذار حواليه، فبيحور عليها وبيقول لها خلاص يا حبيبتي هتلاقيني قدامك كمان دقيقتين 3، وبيقفل معاها. وبعد كده بيتهيأ له بيتخيل أبو جوين راكب عربيته وماشي قدامه، بيحس بالذنب ساعتها لأن لو فاكرين الجزء اللي فات وعده إنه هيبعد عن بنته عشان يحميها. وبعد كده بيفوق بيتر من تخيلاته وذكرياته وبيخلص مهمته وبيروح جري على الحفلة بتاعة التخرج، وبيلحقها على آخر لحظة هما بيندهوا على اسمه. وبعد ما بيتكرم بيروح لجوين وبيتكلموا شوية وبيتفقوا يتقابلوا بالليل على الساعة 8 كده. بعد ما بتمشي جوين بيبقى بيتر شايف خيال أبو جوين في كل مكان، وده بيبقى مضايقه جدا طول الوقت وبيخليه يفضل حاسس بالذنب جدا وبتأنيب الضمير. وبنيجي بالليل وفعلا بيروح بيتر لمكانه اللي المفروض هيتقابلوا فيه، بس ما بيرضاش يدخل، فبتشوفه جوين من بره وبتخرج له وبيبدأ يتكلم معاها وبيقول لها انه مش هيقدر يكمل معاها، وده عشان هو بيشوف ابوها قدام عينيه في كل مكان وطول الوقت وبيفتكر وصيته دايما، وده مخليه يحس بالذنب على طول. فبتتعصب جوين جدا عليه وبتزعل منه لانه كل يوم يقول لها نفس الاسطوانه المشروخه دي، وبتقول له انا فعلا المره دي من اللحظه دي هننفصل نهائيا من غير رجعه، وبتسيبه وبتمشي. وبعدها بيفضل بيتر مكمل حياته كسبايدر مان، وبتكون كل الجرايد والاخبار ملهاش سيره غير سيرته طول الوقت، ودايما بيكون حديث الساعه قدام الناس في المدينه. وبنروح بقى الماكس اللي شفناه في البدايه اللي بيكون عامل عرايس على شكل سبايدر مان ومعلق له صور في كل مكان في اوضته، وبيتكلم مع الصور والعرايس دي طول الوقت لانه بيكون بيعشق سبايدر مان وبيبقى مهووس بيه بشكل مش طبيعي خالص من يوم ما سبايدر مان انقذه وبقى كده. وبعد كده بيروح ماكس لشغله في شركه اوسكار وبيبقوا شغالين على مشروع ليه علاقه بالطاقه الكهربائيه، وبيقابل في الاسانسير جوين بالصدفه، فبيتكلموا سوا وبيقول لها ان سبايدر مان انقذه، لكن جوين ما بتكونش مهتمه باللي بيقوله وبتسيبه وتمشي. وبعد كده بنشوف هاري، وهاري ده بقى يبقى ابن نورمال صاحب شركه اوسكار، وبيروح عشان يزور ابوه اللي بيكون تعبان جدا وبيحتضر، لكن العلاقه ما بينهم بتكون مش احسن حاجه لان هاري بيكون بعيد عن ابوه من زمان جدا وما شافوش بعض بقالهم سنين. فبيقول له ابوه ان المرض اللي بيموته حاليا ده هو مرض وراثي في العيله، واكيد المرض ده هيجي لك انت كمان وهيموتك. وبيقول له كمان انه هيسيب له كل الشركات بتاعته كلها لانه هو وريثه الوحيد، وبيديله كمان قبل ما يموت جهاز صغير جدا وما بيكونش هاري عارف يعمل ايه بالجهاز ده او يستخدمه ازاي حتى، لكنه بياخده وبيمشي. وبيروح بعدها للشركه، وساعتها بيكون ماكس خلص شغله وماشي، لكن المدير بتاعه بيوقفه وبيقول له يخليه موجود عشان فيه مشكله في مشروع معين ولازم يصلحها. فبيكون ماكس قاعد في الشركه لوحده بيبدا يصلح العطل اللي المفروض يخلصه لحد ما بيتكهرب فجاه وبيقع جوه جهاز ميه وبيتكهرب، والتيار الكهربي بيبدا يدخل جسمه بالكامل وبيتحول لحاجه غريبه كده هنكتشفها بعدين. وبعد كده بنروح لهاري وهو قاعد في الاجتماع الاول ليه في مجلس الاداره، وبنشوف انه بيتعامل مع الاعضاء بتكبر وغرور وغطرسه كده، ومحدش من الموظفين بيكون طايقه اصلا، وهيموتوا ويقوموا يجيبوه من شعره زي كده بالظبط. وفي نص الاجتماع بتدخل السكرتيره بتاعته وبتقول له ان بيتر باركر مستنيك بره، وبنكتشف ان هاري وبيتر صحاب من زمان وكانوا صحاب من ايام المدرسه، وبيعزيه بيتر على موت ابوه. وبعد كده بيروحوا يتمشوا شويه سوا وبيسترجعوا ذكرياتهم هم عمالين يضحكوا ويهزروا. وفي نفس الوقت بتكون اداره الشركه بتحاول تخبي اللي حصل لماكس، وبيتاكدوا ان مفيش اي اخبار عن الحادثه وصلت لهاري او الصحافه. وبنروح بعد كده لماكس وهو بيفوق في المشرحه، والمفروض ان هو ميت يعني، لكنه بيكون غريب جدا وبيكون بيعرف يتحكم في الكهرباء كويس جدا او في اي جهاز كهربي، وبيسيب المكان كله وبيمشي. اما عن ابننا في الوقت دوت بيكون ساب هاري وراح عشان يقابل جوين، فبتقول له جوين انهم في الوقت الحالي هيتعاملوا كاصحاب بس مش اكتر عشان ما يكونش خلف الوعد اللي وعده لابوها، وفي نفس الوقت ما يكونوش بعدوا عن بعض وتفرقوا. فبتقول له جوين انها هتسافر انجلترا لانه جالها بعثه علميه هناك من شركه اوسكار عشان تكمل دراستها هناك، وده بيزعل بيتر
خطر جدا، وفجأة بيحس بيتر بخطر كبير جدا، لكن في نفس الوقت بيكون ماكس خرج في الشارع وبيحاول يسحب كهرباء من الكهرباء العمومية اللي في الشارع كله، فبيشوفه شورتي وبيروح له وبيقول له انه يبعد عن الكهرباء، لكن ماكس بيحس بخطر وبيبدأ يضرب في الناس اللي واقفة. وفي نفس الوقت بيوصل سبايدر مان وبيحاول يهدي ماكس وبيتكلم معاه بهدوء، وبيطلب من الشرطة محدش يضرب عليه النار لانه يعرفه، وبيطمنه انه فعلا بيكون ماكس وبيكلمه بهدوء. بس في اللحظة دي بيكون في قناص من الشرطة بيساوي في اتجاه ماكس وبيضربه، فبيتعصب ماكس جدا وبيتنرفز وبيفتكر ان سبايدر مان متفق معاهم وبيبدأ يضربهم كلهم حتى سبايدر مان، وده بيخلي المدينة كلها تتدمر. لكن بيعرف سبايدر مان يوقفه في اخر اللحظة بانه استخدم خرطوم مية بتاع المطافي، وده بيكون بيضعف قوة ماكس جدا، فبيقدروا انهم يقبضوا عليه ويحجزوه. لكنه قبل ما بيروح معاهم في حتة بيحلف لسبايدر مان انه هيدمره. وبعد كده بيروح بيتر البيت وبيكون تعبان ومرهق جدا، وكان زعلان في نفس الوقت لان قبل ما يروح يواجه عمنا ماكس عرف ان جوين هتسافر وتبعد عنه. المهم بنروح ساعتها لهاري اللي بيكون قاعد في الشركة وبيكون عارف يفتح الجهاز اللي ابوه عطوه له بالصدفة، وبيكتشف ان في ملفات مهمة جدا عن اسلحة ومعدات خطيرة قوي وممكن تدمر الدنيا كلها. وفي نفس الوقت بيكون بيتر قاعد في بيته وبيصلح جهاز الشباك بتاعه لانه بيكون اتدمر خالص لما ماكس ضربه بالكهرباء قبل كده، وبيقطعه فجأة انه بيجيله تليفون من هاري بيقول له انه محتاج يشوفه ضروري. وفعلا بيروح له بيتر وبيوري له هاري فيديو لابو هاري وابو بيتر سوا، وكانوا بيشرحوا في الفيديو عن مشروع تهجين العناكب. فبيقول له هاري ان سبايدر مان بقى عنده كل القوة دي وبقى سبايدر مان لانه اتعض من واحد من العناكب دي، وده معناه ان في امل كبير جدا ان هاري يتخلص من مرض مزمن ويخف منه. وبيطلب من بيتر انه يقول له على مكان سبايدر مان عشان عاوز ياخد من دمه عشان يحقن بيه نفسه، لكن بيتر مش بيرضى وبيقول له ان الفكرة دي مش تمام وخطيرة جدا، وانه ممكن يتحول زي دكتور كونرز اللي اتحول لسحلية عملاقة الجزء اللي فات. فبيتعصب عليه هاري جدا وبيفضل يتوسل ليه ويترجاه عشان يجيب له سبايدر مان، وانه اكيد عارف مكانه عشان هو اللي بيصوره للصحافة. وبعد ضغط كبير جدا من هاري بيقول له بيتر انه بيصوره من مكان بعيد اصلا وما يعرفش هو مين ولا مكانه فين اصلا، وبيوعده ساعتها انه هيدور عليه ويحاول يجيبه له. وفي نفس الوقت بتكون جوين قاعدة في الشركة وبتبحث في بيانات الكمبيوتر على اسم ماكس، ولكن لما مسؤولين الامن بيعرفوا بيمسحوا كل البيانات بتاعت ماكس وبيدوروا على جوين لانها كده هتفضحهم. فبتحاول جوين انها تفلت منهم وبتقابل بيتر في وشها وبتقول له على ماكس وان الشركه بتحاول تخفي اي حاجه عنه، فبيساعدها بيتر انهم يشتتوا الامن ويهربوا خالص من الشركه. وفي نفس الوقت بنكتشف ان في مختبر سري في نفس الشركه بس محدش يعرفه غير العلماء، وبيكون موجود هناك علماء كتير قوي وبيعملوا تجارب على ماكس وبيسموه الكترو. اما بيتر فبيروح للبيت ولما بيدخل بيلاقي العمه ماي في اوضته ومستغربه انه معلق صوره ابوه وامه تاني، فبيسالها بيتر وبيقعد يترجاها عشان تقول له ايه اللي حصل لابوه. فبعد ضغط كبير من بيتر بتتكلم وبتقول له ان بعد ما ابوه مات جالها 2 ضباط وقابلوها هي والعم بن الله يرحمه، وبيقولوا لهم ان دكتور ريتشارد باركر اللي هو ابو بيتر قبل ما يسافر كان شغال على ابحاث كتير هو ودكتور نورمان، وفي ناس كتير قوي وجهات كتيره مستعده تدفع اي مبلغ ايا يكن قد ايه عشان تاخد الابحاث دي. عشان كده هرب باركر ومراته عشان يبيعوا الابحاث دي بره، وبكده يكون خان اعز صاحب ليه. فبيزعل بيتر جدا لان ابوه كان خاين وباع صاحبه عشان الفلوس. وتاني يوم بيروح بيتر يقابل هاري في بيته بلبس سبايدر مان، فبيقول لسبايدر مان ان بيتر قال لي انك عايز تقابلني لكن مش هقدر اديك من دمي لان لو فصيله الدم مختلفه هتموت. فبيتعصب هاري جدا وساعتها بيسيبه سبايدر مان وبيمشي. وبعد كده بياخد هاري نفسه وبيروح على الشركه، وخلال ما هو قاعد كده بيعرف مكان المختبر السري اللي بينفذوا فيه التجارب على ماكس، لكن في الوقت ده بيدخل عليه المديرين وبيطردوه بره الشركه وبيتهموه انه السبب في اللي حصل لماكس. اما عن بيتر فبيكون في الوقت ده راجع البيت وبيكون متعصب جدا وبيشيل كل صور ابوه اللي كان معلقها على الحيطه، وموقفش لغايه كده بس لا ده بيكسر كل المكان في اوضته. لكن هو بيكسر في كل حاجه فجاه بيلاقي عملات مترو وقعت على الارض فجاه من مكان ما كانش شايفه اصلا في الاول. فبياخد بيتر العملات دي وبيروح بيها على المترو، واول ما حط العملات دي في المترو يظهر المختبر السري بتاع ابوه وشكله كان غريب جدا، وحتى المكان اللي كان فيه المختبر كان غريب وكان سري جدا برضه. فبيدخل هاري وبيشوف فيديو لابوه مسجله لنفسه بيقول في التسجيل ده انهم عايزين يستخدموا ابحاثه في صناعه الاسلحه الخطيره دي، ولما رفض هددوه فساعتها قرر يهرب. وبنعرف ان ده الفيديو اللي كان بيبعته في الاول، يعني معنى الكلام ده ان ابوه ما كانش خاين. وكان بيقول كمان في الفيديو ان المصل اللي استخدمه في العناكب كان من ضمن المكونات بتاعه الدي ان ايه الخاص بتاعه، ومعنى ده ان اي حد تاني هيتحقن بيه مش هيعمل اي حاجه ولا هيأثر عليه حتى. وده كمان بيوضح لنا ليه لما بيتر قرص العنكبوت اداله قوه كبيره قوي لانه عنده نفس الجينات بتاعه ابوه. وبعد كده بنروح لهاري اللي عرف يوصل
بيوصل للمكان اللي ماكس موجود فيه، وبيعمل معاه اتفاق انه هيهربه من هنا، بس في المقابل هيساعده انه يوصل لسبايدر مان عشان يعرف ياخد دمه. فبيوافق ماكس فعلا وبيهرب مع هاري، واخدوا نفسهم كده وطلعوا على شركة اوسكورب، اقتحموها وخطفوا المدير بتاعها، وساعتها بيجبر هاري المدير انه يوصله للمصل ده ويديهوله. فاخد هاري حقنة من المصل ده، واول ما دخل المصل جسمه اتحول لوحش، وكمان بيقدر انه يوصل الزلاجة الخاصة بشخصية جرين جوبلin. بس هو ما كانش جرين جوبلin الفعلي، لا ده عشان ابوه كان بيصنع الحاجات دي من زمان في شركة اوسكورب. وبعد كده بنروح لبيتر اللي بتجيله رسالة جوين، وبتقوله انها حاليا في طريقها للمطار عشان تسافر انجلترا. فبياخد بعضه وبيروح لها، وبيكتب لها على الكوبري باستخدام خيط العنكبوت انه بيحبها، وراح اخدها وبيروحوا مكان بعيد، وهناك بيقول لها وبيعترف لها انه بيحبها جدا ومش هيعرف يسيبها ولا يعيش من غيرها، يسافر مع انجلترا. لكن ازاي اللحظة الرومانسية دي تكمل طول ما عمنا ماكس موجود؟ فجأة انوار المدينة كلها بتطفي بسبب ماكس، وبيلبس بيتر الماسك بتاعه بسرعة، بيودي جوين لمكان آمن بعيد عن اي خطر، وبيربط ايديها بالشباك عشان ما تجيش وراه وتكون في خطر. وبعد كده بيوصل بيتر لمكان ماكس، وبتدور بينهم معركة كبيرة لحد ما ماكس بيكون خلاص هيموت بيتر. لكن في اللحظة دي بتوصل جوين بعد ما عرفت تحرر نفسها، وراحت خبطت ماكس بالعربية، فراح واقع على الارض. فبعد كده بيكمل بيتر خناقته مع ماكس، وبيقدر بيتر انه يدمر ماكس عن طريق انه يشحنه بطاقة عالية جدا اكتر من اللازم، فبينفجر فجأة. وساعتها بيوصل هاري بشخصية جرين جوبلin، واول ما بيشوف جوين بيفهم ان بيتر يبقى سبايدر مان بنفسه، فبيضرب بيتر وبيخطف جوين وبيروح بيها لبرج الساعة. فبيروح بيتر جري وراه، واول ما بيتر بيوصل له بيروح هاري رامي جوين من فوق البرج، فبيحاول بيتر انه يلحقها، لكن هاري بيمنعه على اخر لحظة. واول ما بيفلت بيتر من هاري بيحاول انه يوصل لها وينقذها بسرعة، لكن للاسف بتكون جوين ماتت قدام عينيه. فبيروح لها وبيفضل يعيط كتير وهو منهار من العياط لانه بيحبها جدا، بس معرفش يلحقها في الاخر. وبكده بتكون وصية ابوها اتحققت، ان اي حد هيقرب لبيتر هيتأذي جامد. وبعدها بيعمل لها بيتر عزا، وبيكون في اسوأ حالاته وحزين جدا لدرجة انه فضل كل يوم يروح لها كتير عند قبرها، وبيتكلم معاها على طول ومش بيفارقها. وبسبب زعله عليها الجامد بيقرر انه يتخلى عن كونه سبايدر مان نهائيا. وبيكون هاري في الوقت ده طبعا مرمي في السجن. في يوم بيشغل بيتر فلاشة كان عليها فيديو متصور لجوين هي صورته بنفسها يوم حفلة التخرج لما بيتر اتأخر عليها، وبيسمع ساعتها كلامها اللي بيتأثر بيه جدا. وساعتها قرر انه هيرجع سبايدر مان من تاني علشانها، وفعلا بيرجع عشان يحارب الشر من تاني، ويحارب اي حد مش كويس عشان ينشر في بلده الامان ويحميها من اي حد يأذيها. ولحد كده بيكون خلص فيلمنا يا شباب. لو عجبكم اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس وحطوا اللايك الجميل زيكم، وسلام.